السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم معايا في cuisine مينا. اليوم حنديروا وصفه سهلة، حنديروا عجة المرقاز. عندي هنايا شوية كمية تاع المرقاز، سخنت المقله وحطيت يتقلى، نقليه يعني على deux côtés هاد المرقاز باش ندير تشكشوكه ولا la sauce. هنايا غير يتقلى معايا راح نحيه ونحطو de côté يعني في الطبسي. زوج فصوص تاع الثوم سكرفجتهم مع يعني راس تاع طرشي وزوج حبات طوماطيش صغار متوسطين. قلت لكم انا هنايا على حسب الكمية، اذا كنتوا عائلة كبيرة راح تضاعفوا المقادير. راح نديرهم يتقلاو كامل في هذيك la sauce تاع المرقاز، راح يتقلاو à petit feu. ندير عليهم شوية تاع الملح وفلفل كحل ومغرفه صغيرة تاع طوماطيش مصبره. بعدها نجيب هذاك المرقاز نكون قطعته، انا نحب نقطعه ما نخليش هكاك طويل، ونكسر عليه حبيبه تاع البيض. البيض هنا ديري يعني واش تحبي، انا درت غير زوج حبات. راح ندير عليه تانيك الفخوماج من الفوق، من الاحسن fromage râpé، انا ما كانش عندي donc درت. وهكذا تكون la recette تاعنا واجدة، نطفوا عليها وبصحتكم. هذه هي، تجيكم بزاف هايلة، surtout la sauce هذيك تجي عقده، المرقاز لا كان مليح تانيك حيجيكم هايل. الوصفة هذه نتمنى تجربوا la recette وتعجبكم. اذا عجبتكم la vidéo خلوا لي j'aime واشتراك في القناة. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. الى الملتقى ان شاء الله، سلام.